السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير ولقاكم هذا الفيديو في احسن الاحوال. اليوم غادي ندير معكم واحد شامبان اللي معروف وداير ضجه اللي هو Dercos. هاد شامبان Dercos بصراحة غادي نهضر لكم عليه واحد شي شوية باش تعرفوا يعني لاياش تيليق والشعر كيفاش القشرة ديالو اللي غتاخذوا، واش تاخذوا الخضر ولا تاخذوا الاحمر. المهم انا غادي نهضر لكم دابا على هاد Dercos. كاين هاد الكبير ديالو، ها هو كيدير دابا حاليا في الاسواق كيدير 130 درهم، ها هو ها هو. وكاين هاد les tubes ديالو الصغيورين، ها هما ها هما، هادو كيديروا حاليا تيديروا 20 درهم. كاين هذا وكاين هذا. دابا غادي تسولوني واحد السؤال، غادي تقولي لي اجي يا زهور، باش غادي نعرفوا حنايا اش من شامبان غادي ناخذوا للشعر ديالنا اللي عندنا القشرة رقيقه والقشره غليظه، القشرة دهنية والقشره جافه؟ غادي نقول لكم عندنا هاد Dercos، يعني هاد الصغارات بحال الكبارات، هذا فيه خط صفر هنا وكاين اللي فيه خط شيبي بحال هذا. ها هو هذا الخط شيبي، هذا ديال القشرة اللي هي دهنيه. الا عندكم القشرة ديالكم دهنيه، يعني رقيقه وهي ميدمه، خذوا هاد Dercos اللي عنده هاد العلامة شيبيه. واللي عنده القشرة ناشفة وغليظه ولا رقيقه، خذوا هاد العلامة هادي اللي فيها هاد الصفرة هادي. وطريقه ديال الاستعمال ديالو، ما تمشيو عندكم القشرة وتمشيو تاخذوا الاحمر، راه ما غاديش. هذا راه صنع براوي ديال برا وداروا عليه يعني تجارب ولقاو بانه تيليق القشرة 100%. وكيفاش غادي ديروه؟ غادي تشدوا هاد الشامبان ديالكم، غادي ديروه تفزقوا الشعر ديالكم، يا راجل يا مرا، غادي تفزقوا الشعر ديالكم وغادي تشدوا شامبان ديالكم على حسب القشرة اللي عندكم، يا اما الدهنية يا اما الدهنية هذه اللي عندها هذا الخط شيبي، يا اما الناشفه اللي عندها هاد الخط الصفر. غادي تفزقوا الشعر ديالكم وغادي ديروا هذاك الشامبان وغادي ت appliquer يوه في الشعر ديالكم بحال اللي كتحكوا، بحال اللي كتديروا هكا، بحال اللي كتحكوا في الشعر ديالكم داك الشامبان حتى كيدخل لكم للجلده. وغادي تخليوه واحد 10 ديال الدقائق في الشعر ديالكم. ملي غتخليوه ديك ال10 ديال الدقائق في الشعر ديالكم غادي تغسلوه. هاد Dercos هذا مده ديال شهر غادي تستعملوه بهاد الطريقة اللي قلت لكم، وما غاديش يبقى فيكم القشرة وغادي يولي الشعر ديالكم زوين. وإلا مشيتو حتى كانت عندكم الشعر ديالكم دهني، دهني هي هادي، وخديتو ديال الناشف راه ما غتقديش لكم. وإلا كانت عندكم الناشف وخديتو الدهني راه ما غاديش يقضي لكم. دابا هذا هو يعني اللي هضرت لكم على Dercos وقلت لكم المزايا ديالو، شنو اللي غادي تاخذوا اللي عنده الشعر ناشف واللي عنده الشعر دهني. وتنتمنى ديروا ليا like وديروا like وتضغطوا على الجرس باش يوصلكم كل جديد ان شاء الله، وت partager يو على الاصدقاء والاحباب ديالكم. ولا لا يخطيكم انا اي منتوج ان شاء الله درتو غادي ندخلو غادي ندير لكم عليه يعني المزايا ديالو، المساوئ والمحاسن ديالو. وشكرا لكم على المشاهدة والمشاركه، ولا لا يخطيكم عليا.